بونجور. اليوم بدنا نعمل كمان بيض، بس بيض بالطريقة تانية، يعني بدنا نعملها اوبليت. هو نفس النهار صورنا بيض اللي انا عم نصور هيدا البيض، يعني هي ذاتها يعني نفس النهار ورا بعض. يعني بتصيروا نعملوا لي نفس التيشيرت ونفس المدري شو، نحن عم نصور نفس النهار. بدنا نبلش نعمل اومليت. للاومليت بدنا جبنا 4 بيضات، هول البهارات عندكم اياهم. عندنا شوية خضرة مع بطاطا، هلا بدنا نشوف البطاطا كيف بدنا نعملها، وجبنة مبروشة و2 هوت دوغ. Et on va commencer. واو،